अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, हमारे चैनल ज़ीनतुल कुरान को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए।
الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبرين. أحسن يا شيخ سلام، ما شاء الله، ما هذا الجمال، ما هذا الجمال. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها فيا أيها الطالب به متمسكا مجلا له في كل حال مؤجلا هنيئا مريئا وإذاك عليهما ملابس الأنوار من التاج والهدى وما ظنكم بالنجم عند جزائه أولئك أهل الله وصفه.